آه هذا القسم الخارجي. هنا الجلسات، يعني هنا مظللة تماما بشرايح ألمنيوم. هنا كانت الفكرة أنه استخدم الجزء هذا كامل زجاج. الأعمدة اللي تابع للبيت خلاها من داخل البيت ورا الزجاج نفسه، راح نشوفه لما ندخل داخل. الجزء هذا كامل حق الدور الأول استفاد من أنه يكون كمظلة للزجاج هذا، بحيث أنه لا يكون إشعة شمس تدخل فيه. استفاد من أنه يكون في جلسة خارجية. والمسبح أفا مسكرة، طلعت مفتوح ذاك اللي هناك. لا هنا مدخل المطبخ. مدخل المطبخ يطلعك على الأجزاء اللي هنا. هذا غرفة غسيل مع مطبخ، ديرتي كيتشن. وهنا غرفة خادمة زي ما راح نشوف. غرفة خادمة بسيطة. هذا غرفة الغسيل، وهنا المطبخ. هنا بالزراعة الجدارية مع الكاونتر هذا. طيب الآن يقول لك إنه كيف المطبخ مفصول عن داخل البيت. احنا أجواءنا رطوبة وغبار، لو كان في أكل بينقله من هنا إلى هنا راح تكون مشكلة. أنت تقدر تغطي هذا الجزء كامل بعدين وتغطيه كامل حتى تضيف عليه تكييف، ولكن تحتاج تشوف الطريقة المناسبة له بحيث إنه لا يشوه المكان. وكذا أنت على الأقل عملت إنه يكون جزء المطبخ والغسيل مع البيت نفسه. البيت مكون إن هنا كاونتر، هنا جلسة اللي هو العائلة، وهناك طعام، بعدها استقبال. الميزة الجميلة اللي فيه إن هنا الأسانسير معمول إنه يخدم تو واي، اللي داخل البيت واللي خارج البيت، بحيث إنه لو في أحد من خارج البيت يحتاج إنه يدخل ويصعد فوق إلى الملحق العلوي معمول على إنه في جلسات وجيم وشغلات زي كذا. فشوف إن هنا الأسانسير تو واي اللي جاي من برا، يدخل الأسانسير كامل وما تقدر تدخل إلا بسكيورتي، نظام باسورد. هنا جلسة الطعام، عفوا جلسة العائلة. الدرج كامل معمول فيه بدون هاندريل. الهاندريل عامل أو الحواجز هذه له تيوبات من الأرض إلى الملحق كامل متصل هناك. بتكون هذه الجلسة عمل لك اللي هو الجزء التلفزيون، الديكور معلق، واللي تحته فيه فاير بليس. هنا الطعام مفصولة وتخدم العائلة من هنا، وتخدم الضيوف لأنه هذا جزء مخصص للضيوف. وهذا الباب الخارجي اللي جاي من برا. هنا الخدمات، المغاسل، دورة المياه كرنتو، عاملها مخفية وبطريقة جميلة. كل الجزاء الجدران الخارجية لو تلاحظون كلها زجاج، بداية من هنا إلى أن تنتهي من المطبخ الاستقبال اللي هناك. الأعمدة هذا هي معمولة أنه يكون بهذا الشكل، بحيث أن الزجاج خارجي والأعمدة تكون داخل. اللي يتابع المبنى من برا بيشوف أنه ما في أي أعمدة بارزة، كلها زجاج. هنا خدمات تخدم الصالة والعائلة. استفاد من الجزء هذا انه يكون فيه تحت الدرج انه تابع انه يكون ستورج او تخزين مع باب صغير. يعني اتوقع انه هذا عرضه من 50 الى 60 سنتي، ففي شخص يعني يقدر يدخل. طيب هذا بشكل كامل.
لاحظ انه كلها زجاج، تطل عندك عند الكراج، المسبح، والجلسة الشتوية زي ما يسمونها، وهنا الجلسة الخارجية اللي هي حق الباربيكيو. نطلع للدور الأول، تطلع بالأسانسير للدور الأول أو بالدرج، احنا نطلع بالدرج أساس نشوف كيف استخدم التيوبات هذه كديكور هاندريل للدرج من الدور الأرضي إلى الملحق، إلى سقف الملحق. بعد هنا الفاصل بين الغرف حيكون ممر وفيه كاونتر بسيط. غرفة النوم الرئيسية هي مقابل الأسانسير، لكن شيء مختلف. هنا حنشوف إنه فيه استفاد من البانيو بحيث إنه ما يكون منطقة مهملة نستخدمها فترة زمنية معينة بعدين تكون منطقة مهملة. هنا استفاد من هنا يكون جزء جمالي للغرفة، بالإضافة إلى هنا التسريحة والملابس. هذا السرير، جزء النوم وجلسة بسيطة، تلفزيون مع بلكونة تطل وفيها برايفسي من تحت، من السقف، من جدار من السقف. شيء بسيط جميل. لو في أجواء حلوة تحتاج انك تجلس هنا تتشمس، في مجال. بالإضافة إلى الجزء هذا جدا جميل، استفاد يكون في الجاكوزي، مو شرط أن يكون جاكوزي عادي، استفاد أن يكون دائري ويكون جزء تكميل من الديزاين، ويعمل لك اللي هو الجزء الحجر اللي هنا بحيث أنه يصير مو منطقة مهملة، هي منطقة ديكور. لاحظ البارتيشنات كلها زجاج. نجي لجزء دورة المياه. هنا حتشوف الدواليب كاملة كلها معمولة، جزء مش مباشرة على غرفة النوم، ودورة المياه هم مفصلة. هنا المغاسل، وبحيث انها تستخدم الى شخصين، لو في شخص يستخدم الكرسي او المروش ما في اي مانع انه في شخص ثاني يستخدم المغسلة. هنا المروش نلاحظ انه سوى فيه فرق في السمك تقريبا سنتي على اساس المويه ما تطلع من الجزء هذا. والتصريف هنا بهالطريقة هذه اللي هي تكون من على نفس منسوب الأرضية، عمل لك الفلور درينج طريقة ديكورية بحيث انه ما تشوفها التصميم كامل. وهذا رين شاور. نجي لبقية الغرف. بقية الغرف تقريبا نفس الفكرة، لكن عمل جدران الزجاج كامل، عفوا جدران الدورات المياه كامل زجاج مع جزء بسيط خصوصية. يعني ايش اللي عمل لك هنا؟ عمل الجزء تقريبا 50 إلى 60 سنتي، الدور السفلي يكون شفاف على اساس تعرف انه في شخص داخل، يبين من اقدامه، والجزء الرأس يكون جزء باين بحيث ان الارتفاع الكامل هذا ساتر لاجزاء مفترض ما تكون باينة. وهذا عندك مغسلة، مروش، تكون كرسي كامل زجاج من الإضاءة. شوف حتى أنت لما تستخدم إنه يكون منطقة جميلة. لو استخدمنا هنا بارتيشنات جبس أو طابوق تحس إنه المساحة تختلف عن شعورك لما يكون بارتيشنات زجاج بهالشكل. ناخذ نفس التصميم، جدار كامل كله دواليب. هذه غرفة. الغرفة الثانية هذه في الدور الأول مكون من غرفة ماستر وثلاث غرف نوم نفس التصميم. أنا استفاد نافذة بسيطة للواجهة، مساحات معقولة، الأبواب كلها على نفس الارتفاع الدور، وأتوقع هذا 3.70 متر، كلها نفس التصميم تقريبا. نجي للدور الملحق. هذا هو جلسة خارجية يكون شوي. مظلة
جزء أخضر، جزء أخضر، زراعة، شوي، الزجاج سكرد مثلج، أساس يعطيك خصوصية. لاحظ الارتفاع تقريبا، أتوقع هذا الارتفاع 170 180، لأنه في شخص يوقف ما يبين كامل. جزء طابوق على أساس يتثبت فيه زجاج، والجزء الثاني زجاج على أساس تكون مساحة معينة. طبعا استفاد بشغلة معينة هنا، كان كلها ثلج، لأنه مشكلة الزجاج الشفاف التنظيف. هنا خدمات يطلعك إلى السطح وسخان المركز. نجي لبقية الدور. هنا استفاد منها جلسة، بحيث انه الاسانسير اللي جايك من الدور الارضي ومن برا ما يحتاج يدخل البيت، يدخل الى الجلسة هذه، وتكون جلسة شباب، ديوانية، جلسة استخدام اي استخدام للعائلة، تخدم الضيوف او تخدم العائلة بالاضافة الى دورة مياه. هنا الجيم بسيط مع كراس، نفس الفكرة، مع غرفة ألعاب. الفكرة الجميلة اللي هنا أن استخدم البارتيشن اللي فاصل بين الألعاب والجيم، أنها تكون زجاج، على أساس أنه لو في عنده طفل هنا يلعب في الألعاب وهو يتمرن، يكون على الأقل يقدر يراقبه، لو حدث أي شيء يقدر يشوف إيش اللي صار في المنطقة. طبعا الارتفاع هنا أكثر، يعني أتوقع 3 متر أو 3 متر و20، تختلف عن الأدوار اللي تحت. بسبب إيش؟ الدور الأرضي الأول تختلف عنه، التكييف اللي هنا سبلت، أما اللي تحت أتوقع ما باكج أو كونسيلد. فهذا التصميم بشكل